أهلا بيكم في قصة وحكاية جديدة. صاحبة قصة النهاردة بتحكي لنا القصة اللي كانت صعبة جدا عليها وفيها درس وعبرة لكل واحدة ست متجوزة. وبتقول: يوم ما اتخطبت بدأت أتكلم مع خطيبي زي أي اتنين مخطوبين. عرفت إن هو عنده صديق مقرب ليه جدا من أيام الطفولة، وكان اسمه كريم. كان بيحبه حب مبالغ فيه جدا، لدرجة إن هو كان ممكن يفضل كريم ده عليا أنا شخصيا. يعني لو أنا بكلم خطيبي وكريم ده اتصل، كان لازم يقفل معايا علشان يرد على كريم. لازم مستحيل إن هو يكمل كلامه معايا، ولازم يقفل معايا السكة ويروح يكلم كريم ويعرف كريم عايز منه ايه، وبعدين يرجع يتصل عليا تاني ويكمل كلامه معايا. بس كريم بالنسبة له هو أولوياته كلها أهم حاجة عنده. حتى لو خرجنا، متخيلين واحد خارج مع خطيبته يوم مثلا هيتفسحوا سوا أو حاجة، وكريم اتصل عليه، كان عنده استعداد يلغي الخروج علشان يروح ويلحق صاحبه ويشوف هو عايز منه ايه. طبعا الموضوع ده كان بيضايقني وبتضايق منه جدا، ويضايق أي واحدة مخطوبة، لأن الموضوع مش طبيعي. بس أنا كنت بتحمل وبقول مش مشكلة، ده حب وإخلاص منه لصاحبه، ودي حاجة هتخليني أثق فيه مش أكتر من كده. وقلت أكيد يعني اللي هو عنده يعني الإخلاص ده هيبقى معايا برضو كده. كمان رحت حكيت في مرة وقلت لماما من كتر ما هو كان بيعمل فيا المواقف من دي كتير جدا، والموضوع كان مستفز بالنسبة لي لدرجة تخليني أتعجب. ايه الصداقة القوية اللي بين اتنين بالشكل ده؟ وازاي واحد صاحب صاحبه بالشكل ده في الزمن اللي احنا فيه ده؟ رحت قلت لماما، وساعتها ماما قالت لي: طالما كريم ده مش بيتدخل في حياتكم الخاصة، خلاص، يعني طالما هو مش بينك وبين خطيبك في اي حاجة، ملكيش دعوة بيه، سيبك منه وكبري دماغك من الموضوع ده خالص. المهم ان خطيبك كويس معاكي وخلاص. فكرة بقى انه هو بيحب حد تاني غيرك، صاحبه بقى اي حد تاني، مش مشكلة. انا استغربت بس كملت حياتي عادي وكبرت دماغي من الموضوع. بس بعد كده اللي استغربته اكتر بقى اننا خرجنا اكتر من مرة علشان نتفسح. كان صاحبه بيخرج معانا نتفسح. طب صاحبه بيجي معانا ليه؟ في الفسح كلها بيبقى حاضر معانا ليه؟ اي فسحة عايزين ننتهز بعض الوقت، يعني اي واحد بيحب كده. لا، ده ما كانش كده خالص. لما كنت بعترض في مرة من المرات وقلت له: انت ازاي يعني مش بتغير عليا وبتخلي صاحبك يجي معايا؟ قعد يضحك عليا ويقول لي: يا بنتي ده اكتر من اخويا، مش صاحبي بس، ده انا اسيب الدنيا كلها معاه وانا مطمن. ممكن اسيبك انتي نفسك معاه وانا مطمن. لحد ما في مرة من المرات كنا خارجين وجاله مشوار، فقال لي نصا كده: روحي مع كريم لان عندي مشوار مستعجل. وخلاني فعلا امشي مع كريم لوحدي. بقيت هولع من جوايا. ايه الموقف ده؟ مش عارفة ازاي كده. تملكت اعصابي بالعافية وروحت مع صاحبه. هو الصراحة كان وقتها مؤدب، كان مؤدب جدا، بس كان رغاي. طول ما هو ماشي معايا عمال يتكلم يتكلم يتكلم، وانا اتخنقت من كتر كلامه معايا، واتخنقت كمان من خطيبي، واتخنقت من الخطوبة كلها. وبقيت من جوايا حاسة ان في حاجة غلط، ومش عايزة اكمل في الخطوبة دي. بس كل اللي جوايا اول ما يسمعوا القصة بتاعتي وانا بحكيها لهم، يقعدوا يضحكوا عليا ويتريقوا ويقولوا لي: ده انتي متشددة قوي، ده انتي مش عارفة ايه، ده انتي مالك في ايه. وما فيهاش حاجة يعني، فيها ايه لما تكلمي الناس وتبقي اجتماعية وما تفكريش بالطريقة دي وتبوظي علاقتك بخطيبك علشان خاطر واحد صاحبه؟ ما كنتش عارفة وقتها أحدد مين فينا اللي صح ومين فينا اللي غلط. وفي النهاية سمعت كلامهم وفعلا اتجوزنا. وبعد الجواز بأيام بقى لقيته كل شوية بيجيب لي كريم البيت. طب وبعدين؟ وكان بيطلب مني أطلع أسلم عليه ويقول لي: اطلعي سلمي على كريم، رغم ان انا كنت مفهماه ان الموضوع ده بيضايقني وبيغيظني يعني. بس هو كان واخد الموضوع كله ضحك وهزار، وشايف ان الموضوع ده انا اللي غلطانة فيه، وهو مستلمني تريقة، رغم ان انا كنت برفض كل مرة. بس كل مرة كان التاني بيطلعني ويقول لي: مش هتطلعي تسلمي على كريم؟ عدت الايام نوعا ما لحد ما انطرد من شغله مرة واحدة بدون اي مقدمات، بعد ما كان شغال وزي الفل.
المهم لما انطرد من شغله وقفت معاه زي أي زوجة أصيلة، بس طبعا الظروف وقتها كانت على القد جدا وأقل كمان من القد، وكانت الدنيا بايظة. بدأت إن أنا أحفز وأقوله ما تقلقش إن شاء الله ربنا هيكرمك، ولازم تنزل شغل وتشتغل أي حاجة لأننا بقينا مديونين ومش عارفين ايه اللي هيحصل بعد كده. والموضوع وصل معانا إن احنا مش عارفين نجيب حتى اللقمة. الدنيا باظت معانا بطريقة غير طبيعية، والحال كله اتبدل وكل يوم بقى أسوأ من اليوم اللي قبله. حفزته شوية وبعد كلامي ده لقيته فعلا قال لي إن هو هيبدأ يتصرف وإن هو هيحاول يخلي الدنيا معانا أحسن من الأول. ومعرفش بصراحة كان بيتصرف منين بالظبط، بس بدأ فعلا يجيب شوية حاجات في البيت ويمشي الدنيا يعني. مش كتير، لكن في مرة بقى وجوزي برا اتفاجئت إن الباب بيخبط، ولما الباب خبط لقيته كريم. طبعا مرضتش افتح له، وكلمته من ورا الباب ولقيته سألني وبيقولي هو جوزك هنا؟ قلت له لا. راح قايل لي انا عارف ان الظروف وحشة والدنيا معاكم بايظة خالص، لو احتجتي اي حاجة ابقي كلميني. طب ما انت ما تكلم صاحبك، انت بتكلمني انا ليه؟ ولو عايز تساعد ما تساعد صاحبك، انت برضو بتوجه لي الكلام ده ليه؟ شكرته بس بطريقة يعني وانا متعصبة وكنت من جوايا متضايقة جدا. ازاي جوزي يخلي صاحبه يتدخل بينا للدرجة دي؟ يعني انا ما كنتش عايزاه حتى يحكيله على حاجة، بس خلاص حكاله، هو بقى جاي يكلمني ليه؟ جيت بالليل وقلت لجوزي ان صاحبه جه، وانا ما ينفعش ان هو يجي يخبط عليا، وازاي اصلا يعرض عليا العرض ده وما يعرضوش عليك انت ليه؟ لقيته بيزعقلي وبيقولي يعني الراجل كده غلطان ان هو جاي علشان خاطر يساعدك، مش كتر خيره ان هو عايز يساعدنا. وفهمت بقى وقتها ان كريم سلفه مبلغ كبير جدا علشان الدقيقة دي تعدي، وان هو اللي كان بيساعده الفترة اللي كان بيجيب فيها اكل وهو مش شغال. ومن جوايا طبعا بدأت اكره الموضوع كله، وبدأت اكره الجوازة دي كلها، وبقيت فعلا عايزة اتطلق من الشخص ده. معرفش ليه كان جوايا الهاجس ده من قبل الخطوبة، اهو ان هو واحنا مخطوبين لحد بعد الجواز وانا مش مرتاحاله وحاسه ان في حاجه غلط، حاجه غلط في الموضوع ده، ومش مرتاحه لصاحبه اللي هو مدخله جوه حياتنا دي. المهم قعدت فترة أيام كده عمالة أفكر في الموضوع من أوله لآخره، وفي وسط وأنا مش مطمنة وقلقانة وفعلا نفسي أتطلق منه، بس خايفة الناس تقول عليا إن أنا عايزة أسيبه علشان فكرة إن هو مزنوق والكلام ده. كنت قاعدة ساكتة وعمالة أقلب في الموضوع في دماغي، ولقيت جوزي جاي من بره في يوم من الأيام وقال لي إن هو لقى شغل، بس هيسافر فيه وهينزل تقريبا كل شهر يومين، يومين أو 3 4 ويرجع تاني. الصراحة أنا فرحت جدا بالشغل، فرحت أوي بصراحة بالشغل ده أول ما قالي إن هو لقى شغل وهيسافر، لأن النفسية بتاعتي كنت يعني حتى مش طايقة جوزي، وبسبب كريم مش بسبب جوزي، بسبب تعلقه بكريم. وقلت له إن هو لما يبعد أنا هستقر نفسيا وهبعد عن كريم ده، ما شوفوش تاني، ويمكن جوزي كمان يقلل حب الكريم شوية والدنيا تتغير. وطبعا فرحت ان هو لقى شغل علشان ظروفه المادية تتحسن، وفعلا بدأ ان هو يجهز حاجته ويجهز كل حاجة السفر وسافر. وبعد يومين بالظبط لقيته بعتلي على الواتساب وبيقولي وحشتيني. طبعا اتكلمت معاه لان هو كان في سفر وفي غربة وما كنتش عايزة ان انا اتجاهله وكده، وكنت بشفق عليه لان انا فعلا كنت قافلة منه وعايزة فعلا اتطلق، بس الفكرة بتاعت التوقيت هي اللي منعاني. فبعدين لقيته بيطلب مني ان احنا نتصور، يعني ابعت له صورة ليا وكده. طبعا انا ما حبيتش طبعا ان انا اعمل كده ابدا، وقلت له ان الطريقة دي مش حلوة بين الزوجين، ان واحد يبعت لمراته ان هي تبعت له صورة او هو يبعت لها صورة. الفكرة دي يعني انا ما بحبهاش، فكرة مش كويسة أصلا. وهو ممكن يستنى يعني شهر مش كتير عبال ما يجي ده، في ناس بتسافر بالسنين، لكن هو كان مصمم جدا جدا ان انا ابعت له صورة. كنت الاول ببعت له صورة عادية جدا ببيجامة البيت وانا خارجة، وهو يعني يشوفني ويطمن عليا، بس لقيته لا، عايز صورة ليا في اوضاع معينة وحاجات معينة. طلبت منه برضو ان هو ما يعملش كده، ولما يجي يبقى يشوفني براحته. مفيش داعي للكلام ده، يعني لعب العيال الصغيرين ده. لكن في النهاية بعد إلحاح منه كتير ما لقيتش قدامي غير ان انا فعلا ابعت له الصورة اللي هو عايزها.
وبصراحة بعتله أكتر من صورة ووقتها، وفي الآخر لقيته بيقولي حاجة غريبة جدا. بعد ما اتكلمت معاه كتير وبعتله صور كتير، لقيته بيقولي امسحي الشات من عندك علشان الصور دي ما تقعش في ايد اي حد بالغلط، ولا حد مثلا يشوف موبايلك ويلاقي الصور دي. استغربت، وفي نفس الوقت حمدت ربنا ان هو بطل يفكر بالطريقة دي، واستغربت ان هو عايزني امسح الشات. طب كلمني الاول وبطل يطلب مني موضوع الصور، حاجة غريبة صح مش كده؟ قلت له خلاص، يمكن هو هيخلي حبة الصور دول معاه يصبر نفسه بيهم يعني، ولو ان يعني العلاقة ما بيننا ما كانتش قوي، ما كانتش قد كده. المهم حمدت ربنا ان هو سكت وخلاص، والموضوع انتهى على قد كده. لكن بعدها بيومين لقيت رقم غريب بيكلمني وبيقولي ان هو عايزني في حاجة ضرورية جدا. ولما رديت عليه بعد إلحاح كتير جدا من الاتصال والرسايل، اتفاجئت ان هو كريم. رديت عليه ببرود شديد جدا، طبعا لان انا ما بحبوش اصلا وما بطقهوش، وهو السبب الاساسي في خربان علاقتي بجوزي. لقيته بعتلي الصور اللي انا كنت بعتها لجوزي وبيقولي يا ريت لو تتكلمي معايا احسن شوية. اتصدمت، اتصدمت طبعا وقتها صدمة كبيرة جدا، ما كنتش عارفة انطق ولا اتكلم ولا ارد. وفي عز صدمتي دي كان هو طاير من الفرحة، كان صوته هو بيقول لي يا ريت تردي عليا والاحسن تردي معرفش ايه. كان فرحان ومبسوط، وانا بشوف صوري كده وهو بيكلمني وكنت مرعوبة ومش عارفة اتكلم اقول ايه. فرحت سألاه وصلت للصور دي ازاي؟ ده انا هوديك في 60 داهية. قال لي ان الصور دي مبعوتالي بمزاجك، وسهل قوي ان هو يفضحني، وما فيش معايا اي دليل يقول ان انا كان قصدي ابعتهم لجوزي، لان انا طبعا مسحت الشات. فهمت وقتها ان هو اللي كان بيكلمني على الواتس. بس ازاي؟ ده تليفون جوزي ورقم جوزي اللي كان بيكلمني منه على الواتس دايما. سألته من تاني علشان اعرف جاب الصور دي منين. اتفاجئت ان هو كان معاه الخط بتاع جوزي اصلا قبل ما يسافر، وقال لي ان جوزك هياخد خط من الشركة اللي هو رايحها. في شركات بتبقى عاملة خطوط موبايلات فعلا، ودي حاجة انا عارفاها، علشان يشتغلوا عليها والشغالين في الشركة يكلموا بعض بالخطوط دي. فساعتها قلت له يعني يسيب الخط ده معايا علشان هو مسطول وممكن يركنه او يتقفل. قال له خلي الخط بتاعك معايا علشان اشحنه واشتغل عليه، علشان خاطر ما يضيعش منك. وقال له ان هو هيبقى يعمل منه اي مكالمة كده كل اسبوع، بس علشان الخط ما يقفش. وطبعا جوزي بيسمع كلام كريم جدا بطريقة مش طبيعية، وطبعا سمع كلامه واداله الخط بتاعه من غير حتى ما يفكر يقولي، علشان اخد بالي وانا ممكن كنت اكلمه عليه او ابعتله اي حاجة عليه. وما كلمنيش ولا فهمني اي حاجة. ووقتها فهمت ان هو لما خد بقى الخط من جوزي كلمني على اساس ان هو جوزي وخد الصور. وطبعا انا مظلومة في الموضوع ده، لاني هعرف منين ان جوزي عمل حاجة شبه كده؟ وازاي اصلا هفكر في فكرة زي دي؟ ربنا يسامحه. وقعت من طولي وقتها وما كنتش عارفة انا ممكن اعمل ايه. وبدأ ان هو يساومني ما بين امرين، يا اما يجيلي الشقة او يبعت الصور دي لجوزي واهلي ويفضحني في كل حتة. وطبعا محدش هيصدق ان انا ما كنتش اعرف. وفعلا انا مسحت الشات كله وفضلت اعيط طول الليل وانا خايفة ومش عارفة اعمل ايه. بس وفي النهاية قلت الفضيحة أهون 1000 مرة من إن أنا أعصي ربنا وأعمل ذنب وأنا مذلولة. أنا أول مرة أعمل حاجة زي كده كبيرة علشان خاطر غلطة أنا أصلا ما عملتهاش. قلتله ابعتلي اللي انت عايزه وربنا ان شاء الله هينجيني، وانا هقول الحقيقة، واللي يصدق يصدق واللي ما يصدقش هو حر. فضل يخوفني ويرهبني لما لقاني مش خايفة